العراقيين باوروبا، بيت عراقي، شاب عراقي المغترب عايش باوروبا. خل نروح نشوفه، تعالوا وياي. هاي هنا وصلنا. اول ما تفوت شوف، هاي خلي البراد، هاي الميكرو، هاي الحمام. تعال شوي اظلم. تيجي هنا، هاي هي غرفة، وهي صالة، وهي كل شيء. طبعا جاي يشوف مباراة مانشستر. هاي هنا نيجي هنا، اول ما تفتح تنصدم انه هذا هو المخزن ماله، ال counter. والصد المفاجأة الكبرى انه هذا المطبخ، ما ادري وين يطبخ. وهاي هنا حط القلاصات، الملابس وين ما ادري. هاي ثلاجة ما بيها كل شيء، وهاي هنا تكرمون كبونه زبالة. وها والملابس هناك على الباب. ملابس على الباب، وهنا حاط له بيها كم قطعة بس. شوف ملابس. ليش ولا شنو اشياء طويله. شوف هنا. هاي هي الغرفة كلها. هذا باب يطلعك برا شو اسمه. على البلكونه. تكرمونها ما لحقنا نصورها يعني. هاي هي تكرمون الأحذية وإيجارها. الثلاجة هنا. ايه، صورت الثلاجة، ايه. وإيجارها بالشهر 4 ورقات.